حسام بيسأل وبيقول هي إيه الخطوات العملية اللي تخلّيني أترقّى من store keeper إلى supervisor؟ أولًا كده حسام لازم تبقى فاهم إن الstore keeper أو الشغل عامةً في المخازن مش إن أنت عبارة عن إن أنت ماسك دفتر وعمّال بتسجّل الداخل والخارج وعمّال بتمضي في ورقة هنا وفي ورقة هنا، لأ المخازن فيها career وفيها فلوس وفيها فرص، بس إن أنت تبدأ بداية صح. خلّينا كده دلوقتي يا حسام نقول إيه الفرق ما بين واحد شغّال بعد 15 سَنة هو still زي ما هو كده store keeper، وواحد تاني بعد 3 سنين بس قدر يترقّى ويبقى supervisor. الفرق الوحيد ما بين ده وده إن في واحد قدر يفهم الصورة الكاملة وخلّى نَفْسه قادر يفهم الflow بتاعة الشركة اللي هو شغّال فيها ماشية إزاي، وواحد تاني بيقضّي الshift بتاعه زي ما باقي الناس بتقضّي الshift. هو بس مجرّد إن هو بيروح يشتغل عشان آخر الشهر ييجي له مرتّب وخلاص، مش في دماغه الcareer ولا في دماغه أي حاجة تانية ولا في دماغه أصلًا الشركة شغّالة إزاي. وأحب أبشّر اللي شغّال بالطريقة ديّة جوّه المخازن إن أنت هتفضل طول عمرك store keeper. زي ما بنشوف كده النظرية اللي باحب أسميها كده الstore keeper العشريني، اللي هو بيشتغل بخبرة سنة بتتكرر 20 مرة معاه. أولًا يا حسام لازم تفهم إن أنت مش شغال في المخزن، لأ أنت شغال في الsupply chain system، وإن المخزن ده حلقة من حلقات الsupply chain، تكاد تكون هي أهم حلقة من الحلقات زي ما بيسموها كده، هي روح الbusiness، لأن المخزنجي ده لو الدنيا معاه فاشلة هيودّي الشركة في مصيبة. فلمّا كلمة inventory تطرح عليك، ما تُقفش بس عند فكرة الfinish product أو تفتكر بس الجَرد، لأ، لازم تبقى قادر تفرّق ما بين أنواع الاستوكات اللي أنت بتخزّنها، في raw material وفي عندك مثلًا work in processing وعندك finish product وعندك spare part وMRO، وكل واحدة ليها طريقة تخزين وليها كود وليها access level. فأنا عايزك كده تُقف مع نَفْسك كده وقفة وتسأل نَفْسك الأسئلة دي، هو إيه الفرق بين الinventory والstock؟ هو في فرق أصلًا بينهم الاتنين؟ هو فين الdocumentation cycle بتاعتنا؟ هو إيه الفرق بين الGIN وبين الIssuing؟ لازم تعرف هو إيه الFIFO وإيه إخوات الFIFO، والّا هي الFIFO بس كاستراتيجي إحنا بنستخدمها في الصرف. عايزك تسأل نفسك هو المنتجات بتاعتنا اللي إحنا بنصرفها مين اللي بيقرر الصرف، وهل في approval flow والّا لأ؟ لمّا بتسأل نفسك الأسئلة ديّة بتقدر تفهم الflow كامل وبتفهم الصورة كاملة اللي بتحصل عندك في المخزن بتاعك. مش مجرد بس بتشتغل وبتقضّي الشيفت بتاعك، لأ، ده مش كده وبس، لأ، ده بتخلّي عندك كمان لغة بتقدر تتكلّم فيها مع باقي الإدارات. الخلاصة إن المخازن بس مش مجرد وظيفة، لأ، دي رحلة تكاد توصل بيك إن أنت توصل إن أنت تكون الwarehouse manager أو حتى الsupply chain director، بس إن أنت تبدأها صح، وبدايتك الصح دي متوقفة عن إن أنت تبقى فاهم كل حاجة صح، وتبقى فاهم الفلو بتاعتك صح. وأنت بكده بتكون اشتغلت على الknowledge بتاعتك اللي بتأهلك إن أنت تبقى supervisor. عايزك بقى الناحية التانية تركّز على الskills اللي بيتمتع بيها الsupervisor. يعني مثلًا في عندك الExcel وفي الproblem solving وفي الpeople management وفي الtime management وفي الpriority وفي حاجات كتير أوي هو بيتمتع بيها، فأنت ركّز على الحاجات دي وحلّل أو على الأقل اسأل أو ادخل على ChatGPT واسأله هو إيه الskills بتاعة الsupervisor اللي شغال في مجال معيّن أو المجال الفلاني، فتأكد إن هو هيوصّلك لبعض الskills ديّة ونمّي نَفْسك في الحاجات دي. في النهاية لو أنت كنت واحد في يوم من الأيام كنت store keeper وبقيت supervisor، فأرجوك تخش كده في الكومنتات وقُل لنا أنت إيه الخطوات اللي أنت عملتها عشان توصل للمرحلة ديّة. ولو أنت بتهتم بالنوع ده من المحتوى ادخل كده في الكومنتات واكتب لي أوكي، عشان أنا بافكر الفترة الجاية أنزّل محتوى related بالlogistics career. يالّا سلام عليكم.